شو عملت؟ شبيك؟ باهي باهي، عندي ليك مهمة أخرى يا جماعة. ايش قولك في العروسة؟ ها؟ جد بسقيها تصلح نبعثوها الأرض المعركة تلعب بيها، ومن بعد أخلت عليه البيت تلعب بيها. سيبني، نحي يدك عليا، سيبني بابا. عمتي رشيدة، رشيد شوفك ربي، والله شوفك ربي عمري تحلى. شو عملنا يا عم رشيد ومن بعد بوسة؟ الليستة وين الليستة؟ الليستة عم رشيد في مكتوب واللي صار. مكتوب واللي صار؟ فتحية. oui. اجا بسد لي سقي. مشي له باش تمسد له سقي يا عم رشيد. خذ الليستة من مكتوب واللي صار يحكم عندك عم رشيد. برا عم رشيد، برا. برا. اجا بسد لي سقي. برا عم خالد. لا وين مشيت يا عم رشيد؟ برا عم رشيد. ربي يهنيك عمتي رشيد. منا عم رشيد، برا مشي. عم رشيد مشي دور وبعد دور البيت هذيك. برا برا ربي يسيبك عم رشيد، برا مرات طايعة. أمك طلعت في حلة. وينك؟ أما صاحب القمل ايه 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 اطلع فوق شوية، فوق شوية. ايه زيد شوية فتحية، زيد شوية فتحية. الحبس يوجع. اطلع فوق شوية، زيد شوية فتحية. فوق فوق فتحية، فوق فوق شوية فتحية. اطلع فوق شوية فتحية. استقيك الفوق، هز الفوق. فتحية شبيك تبدلت شوي؟ علاه فتحية نتاعك غايبة لها الدرجة يا سي أبو كشاش؟ تخشع التالي يا عمار. oui خالتي عم رشيد. Thank you.